السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم، يا رب تكونوا كلكم بخير. الجزء التالت والأخير بنشتغل مع بعض بلوفر تريكو بناتي أبيض في أسود، سن 6 سنوات. في الجزء الأول شرحنا مع بعض غرزة البلوفر وطريقة عمل المرد والعراوي، وكمان اشتغلنا لحد حردة الصدر وفتحة الدراع. في الجزء التاني اشتغلنا حردة الصدر وحردة الرقبة، اشتغلنا حردة الصدر في جنب واحد بس، واشتغلنا حردة الرقبة في الظهر. وفي الجزء الثالث ان شاء الله هنشتغل مع بعض حردة الجنب التاني بتاع الوش، وكمان هنشتغل الكم، وكمان في الكولا البسيطة او الاطار اللي هيلف حوالين الرقبة. هنبدأ بقى نحرد. انا خلصت كده الجزء الابيض دوت، فالجزء اللي جاي هيكون بالخيط الاسود. بنبدأ من النص، من عند مكان فتحة الدراع. طبعا الغرزة الأولى في العادي احنا بننقلها، لكن لازم نشتغلها بعد كده، لأنه الغرزة دي في ظهر أو في السطر الجاي هتبقى بتتنقل، هتبقى غرزة مقلوب، والغرزة المقلوب بتتنقل، فلازم نشتغلها في بداية السطر. السطر دوت اللي هو وش الشغل غرزة عادل وغرزة مقلوب، اللي هو بشتغل العدل مع اللفة، والغرزة المقلوب بشتغلها مقلوب. في الجزء التاني من الوش كان عندي آخر غرزة جنب المرد كانت غرزة عدل. أنا عندي هنا الغرزة اللي جنب المرد مقلوب. أنا بشتغل 3 سطور وبعمل سطر واحد تناقص. عايزة الغرزة العدل دي هي اللي تكون جنب المرد وتكمل معايا في الحردة بتاعة الوش. شايفين كانت غرزة عدل أهي، دي كانت في الجزء دوت هي اللي جنب المرد على طول. بما إن الجنب التاني الغرزة اللي جنب المرد غرزة مقلوب، فأنا هاخد الغرزة دي وهنقلها على طول جنب المرد. يعني أول غرزة هنقصها هي الغرزة المقلوب اللي جنب المرد، وبعد كده هنقص الغرزة اللي بعد الغرزة العدل، عشان أنقل الغرزة العدل دي تبقى هي ماشية جنب المرد، والغرز كلها اللي احنا بنقصها بتدخل تحتيها. بصوا بقى أنا هعمل ايه. عايزة الغرزة اللي أنا عايزاها تظهر بدخلها الأول في السنارة. دخلت الغرزة العدل وبعدين الغرزة المقلوب، هرجع الإبرة فيهم تاني عشان أعرف أشتغلهم غرزة عدل بالشكل ده كده. شايفين هي بقت الغرزة العدل وهي أول غرزة قبل المرد. بعد كده بنقص بقى ايه الغرز اللي بعديها كله يدخل ورا الغرزة العدل دي، وهي اللي تفضل ظاهرة معايا جنب المرد. هشيل دبوس العلامات بما اني بشتغل ابيض واسود، فمش هتلخبط في غرز المرد وغرز الوش. وبشتغل المرد زي العادي او اتجاه السطر العادي اللي هو غرزة مقلوب وغرزة عدل. هجيب فتلة بيضة تانية عشان اشتغل المرد باللون الابيض. الغرزة الاولى هتكون مقلوب، هحط الخيط ورا كده، طرف الخيط ورا، واجيب الخيط لقدام واشتغل غرزة مقلوب وغرزة عدل. الغرزة الأخيرة في السطر هي غرزة الحافة، بشتغلها على طول عدل. ده كده السطر الأول.
بعد كده انا نقصت كده في اول سطر ده هشتغل 3 سطور بدون تنقيص، يعني هشتغل سطر مقلوب او سطر على الظهر وسطر على الوش وسطر على الظهر مرة تانية، ولما ابقى على الوش تاني هعمل ايه، هبدأ انقص المرة التانية، يبقى سطر تناقص وثلاث سطور بدون تناقص. هشتغل المرد اللي هو الظهر بتاع المرد، بنقل اول غرزة وبشتغل غرزة مقلوب وانقل العدل والخيط للخلف، غرزة مقلوب وانقل العدل والخيط للخلف. بعد كده هبدل الخيط بين الاسود والابيض، زي ما قلت لكم الخيط اللي انا لسه هشتغل بيه بحطه تحت، ولازم اكون على ظهر الشغل وانا بنقل الخيط، ده ظهر الشغل فالخيط هنقله قدام كده. حطيت الخيط اللي لسه هشتغل بيه تحت الخيط الابيض وهبدأ اشتغل، دي غرزة مقلوب اهي. لازم يكون وانا بنقل الغرزة المقلوب الخيط يكون قدامي عشان يعمل لفة وانا بشتغل الغرزة العدل. اجيب الخيط قدام، انقل المقلوب واشتغل الغرزة العدل. اخر حاجة غرزة مقلوب بنقلها، طبعا بعمل لها لفة كده، هلف الشغل. انا نقلتها فعشان كده في بداية السطر اللي هو العدل بتاع الشغل لازم اشتغلها، ما ينفعش انقلها في نهاية السطر وانقلها في اول السطر، كده مش هتشتغل خالص. عشان كده بشتغلها، بدخل كده ومعايا اللفة قدام وبعدين اجيب الخيط لورا واشتغل الغرزة. طبعا الخيط مهوي لانه مش مربوط، فلما اشده هيرجع الغرز مكانها تاني، واشتغل آه السطر اللي هو على وش الشغل. هكمل بقى السطر ده والسطر الجاي، وفي بداية السطر اللي على الوش اللي جاي هنبدأ ننقص للمرة التانية.
انا كده اشتغلت 4 سطور. اول سطر عملت فيه تناقص و3 سطور بدون تناقص. ودلوقتي هشتغل اول سطر في ال4 سطور اللي بعديهم. بشتغل غرزة عادل وغرزة مقلوب لحد اخر غرزتين، طبعا في اللون الاسود. كده ده مكان التناقص. عندي دلوقتي غرزة عادل وغرزة مقلوب. انا عايزة ادخل الغرزة العادل المقلوب سوري ورا الغرزة العادل، فاللي عايزاه يظهر عندي بدخلها الاول في الابرة. هدخل كده في الغرزة العادل وبعد كده في الغرزة المقلوب واشتغلهم الاتنين مع بعض عادل. فاللي يظهر عندي اول غرزة دخلت في السنارة اللي هي الغرزة العادل. هتكمل بقى معايا الغرزة العادل دي جنب المرد زي الجنب التاني من الوش. انا كده ده وانا قصت مرتين، وهشتغل كمان لحد ما يبقى عندي 10 غرز نقصوا من الوش. طبعا انا بعرفهم من العدد بتاع الوش، يعني انا مش شرط افضل فاكرة انا اشتغلت كام مرة تناقص، ولكن العدد بتاع السطر بينقص معايا 10 غرز. ساعتها بعرف ان انا كده خلصت تناقص، وهكمل اللون الابيض اللي انا هكون شغالة فيه. هكون وصلت للون الابيض هخلصه كله. كده انا عملت التناقص لحد ما اللون الاسود خلص معايا. شايفين اهي الغرز بتدخل ورا الغرزة العادل اللي انا عملتها جنب المرد. لسه هبدل بقى الخيط واكمل بقية التناقص. ولما اخلص التناقص ال10 مرات تناقص بعمل ايه؟ بكمل الوحدة البيضة، يعني بكمل ال11 وحدة البيض اللي انا بعديهم بنقل الخيط. هكملهم وبعد كده هرجع انقل الخيط الاسود. انا هقص الخيط من هنا وهقص الخيط الابيض كمان. ما ينفعش اكمل بالخيط الابيض دوت، لاني المفروض اني هبدأ منين؟ من مكان فتحة الدراع. والخيط الابيض اللي انا هحطه دوت هشتغل بيه المرد كمان، عشان كده قصيت الخيط الابيض بتاع المرد. هضيف الخيط الابيض وهشتغل بيه نفس الطريقة التناقص زي ما اشتغلناه مع بعض. بس بقى مش هيبقى فيه تبديل خيوط ولا حاجة، لا هشتغل بيه، هكمل على المرد وهشتغل المرد بنفس الخيط. كده انا خلصت تناقص. التناقص معايا بصوا خلص معايا تقريبا في نص الوحدة البيضاء هنا، دي اخر مرة تناقص. وكملت ال11 وحدة ابيض. يعني انا كده خلصت الوحدة البيضاء. بقيلي اشتغل وحدتين من اللون الاسود، والمرد طبعا بيكمل معايا باللون الابيض. المرد دوت مش هنهيه زي ما نهيت الجنب التاني، لا هشتغل مرد طويل شوية عشان نخيطه على حردة الرقبة بتاعة الظهر. انا قصيت الخيط الابيض، هشتغل وحدتين باللون الاسود، وطبعا هاجي عند المرد هلف او هضيف تاني خيط ابيض للمرد لوحده. بشتغل عادي غرزة عادل وغرزة مقلوب زي اتجاه السطر. هكمل بالخيط الاسود لحد ما اوصل ل غرز المرد اللي هم اخر 9 غرز. هشتغلهم باللون الابيض، يعني هضيف لون ابيض تاني للمرد
هشتغل وحدتين من الخيط الاسود، وبعد كده هبدأ اشتغل حردة الكتف، لانه طبعا هتبقى مختلفة عن الشغل العادي. هرجع اوريكم هنحردها ازاي في الجنب دوت زي الجنب التاني بالظبط، ولكن الحردة هتبدأ من مكان مختلف شوية عن الجنب التاني. كده انا اشتغلت وحدتين باللون الاسود، وبعد كده هبدأ اشتغل ايه، هشتغل حردة الكتف. الحردة هتكون عبارة عن الجزء الاسود بس، وبعد كده المرد لما نخلص ونقفل اللون الاسود كله مش هنقفل غرز المرد. طبعا احنا عندنا 16 غرزة سمر. مش هشتغل لفات بقى، لانه انا هقفل عبارة عن 8 غرز في اول سطر. بشتغل غرزة عادل وغرزة مقلوب عادي، يعني الغرزة العادل بشتغلها عادل مع اللفة، والغرزة المقلوب بشتغلها مقلوب وبقفل غرزة. هقفل 8 غرز. هكمل بقى باقي الغرز، غرزة عادل وغرزة مقلوب. ان هي غرزتين عادل جنب بعض. بعد كده هبدل الخيط، غرزة مقلوب وغرزة عادل. بشتغل غرز المرد عادي زي اتجاه السطر، وهشتغل السطر اللي على ظهر الشغل، وفي بداية السطر اللي بعده هقفل التمن غرز اللي فاضلين في اللون الاسود، ويفضل عندي بس غرز المرد هنشتغلهم لوحدهم عشان نعمل جزء طويل من المرد يبقى يتخيط على فتحة الرقبة. هشتغل السطر اللي على الظهر. اخر غرزة زي ما احنا متفقين مش بنشتغلها عشان بتكون في نص الحردة، ما تعملش معايا تدرجات في نص الحردة. ودلوقتي هقفل اخر 8 غرز. دي اول غرزة فيها خيط فبنقلها وبقفل غرزة، اشتغل غرزة واقفل غرزة.
هقص بقى الخيط الاسود. هو كده خلاص خلص معايا. بسيب جزء كده عشان اخيط بيه الكتف. فضل عندي غرز المرد. غرز المرد هشتغلهم، هشتغل 80 سطر من غرز المرد يدوروا حول فتحة الرقبة. بشتغل بقى غرز المرد ازاي لوحدها. بشتغل غرزة مقلوب وغرزة عدل. أول غرزة في السطر بشتغلها عادي، مش بنقلها زي العادي، لأنها برضو بتتنقل في السطر المقلوب. آخر غرزة بشتغلها عادل. تمام. السطر التاني هو تكرار سطرين بقى، بنكمل لحد ما يبقى عندي 80 سطر. أو هوريكم كمان حاجة تانية تقدروا تعدوا بيها السطور وتعرفوا ان انتوا كده خلصتوا المرد اللي هيلف حوالين الرقبة. نقلت أول غرزة، الغرزة التانية مقلوب، بنقل العدل واشتغل المقلوب، انقل العدل والخيط للخلف واشتغل المقلوب. اخر غرزة اهو عدل بنقلها. تمام. ده زي ما احنا متعودين بالظبط. بلف الخيط، سوري، بلف الشغل. عندي الخيط هنا كده، اول غرزة بشتغلها مقلوب عادي جدا. بشتغل غرزة مقلوب وغرزة عدل، غرزة مقلوب وغرزة عدل. ده كده السطر التالت. واخر غرزة في السطر بشتغلها عدل. تمام. هكرر بقى نفس السطرين دول 40 مرة. هشتغل بقى انا المرد ده، وهرجع اوريكم ازاي تعدوا سطور لو انتوا اتلخبطتوا في عدد السطور او نسيتوا انتوا اشتغلتوا كام سطر. هشتغل الاول وارجع اوريكم هيكون عامل ازاي. انا عايزاه يبقى شايفين الغرز دي كده، عايزاه يبقى بنفس عددها عشان يلف حول الرقبة كلها ويكون بنفس طول حردة الرقبة. هشتغل المرد ده وارجع لكم اوريكم ازاي تعدوه او تعدوا سطور. انا كده اشتغلت 80 سطر. ده شكل كده المرد. طب نعده ازاي؟ شايفين كده هنيجي من ناحية الخيط الاسود، عندنا السبعات ديت او التمانيات دي، شايفينها السلسلة دي؟ بنعد كده يطلعوا 40 واحدة. كل سلسلة من دول بتتكون من سطرين، لان انتوا عارفين الغرزة بنشتغلها مرة واحدة، سطر او سطر لا، يعني سطر بنشتغلها وسطر بننقلها، فعشان كده بيبقى عندنا 40 سلسلة من دي. بيتكونوا في كام سطر؟ بيتكونوا في 80 سطر. هقفل بقى انا الكتاف السمراء او الجزء الاسود من الجنبين بالشكل ده كده، والجزء ده هيتخيط كده حول حردة الرقبة، وبعد كده يتخيط في الجزء ده بالشكل ده كده.
طبعا هنخيطه بطريقة حلوة جدا، مش هيبان ان هو موصول. بس ده تقريبا طبعا هنشتغله في الاخر. دلوقتي المفروض ان احنا نشتغل الكم. بالنسبة للكم، الكم هيبدأ معايا بغرزة البليسيه. هشتغل بليسيه بنفس عدد السطور اللي اشتغلتها في بداية البلوفر، وبعد كده هنبدأ نشتغل او نزود عشان يطلع معانا الكم على واسع. هنبدأ 30 غرزة من هنا، 28 هما العدد بتاع الكم، وغرزتين حافة من على الجوانب. يعني الإجمالي عندي 30 غرزة لبداية الكم من عند الإسورة. أنا خدت المقاس ده ازاي؟ قست كده على إيد البنت اللي أنا بعملها البلوفر، وعديت الغرز. أنا عايزاه وسعه ويكون عامل ازاي، وعديت الغرز طلعوا 28 غرزة. تمام. الكم أنا هشتغله بطول البلوفر، نفس سطور البلوفر نفسه. عايزة أعرف بقى وسع الكم هيكون كام من فوق. هقيس كده وسع فتحة الباط، ودي بتكون نص الكم من فوق بس مش كل الكم. تقريبا طلعت معايا 17 سنتي. تمام. هقيس 17 سنتي دول عملوا كام سطر او كام غرزة اسفة من غرز البلوفر. طبعا البلوفر انا كويته على ظهره، ما ينفعش اخد المقاس وانا لسه ما كويتش البلوفر. بكويه على الظهر وعلى قماشة كوي خفيف، يعني مش بزود قوي البخار ان هو يفرد البلوفر قوي، ولا يكون وسع قوي فيدينا مقاس مش مظبوط. ال17 سنتي كده 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 27 غرزة. تمام. يبقى عندي 27 غرزة، هم دول نص الكم من فوق من عند الباط. يبقى نصه كده اللي هو وش واحد بس، او الكم مثلا من عند الوش او من عند الظهر 27، والجنب التاني 27، لان الكم ده بيكون متطبق. تمام. الاجمالي 54 غرزة زائد غرزتين حافة. يبقى انا عايزة ال30 غرزة دول يوصلوا 54 غرزة. في غرزتين حافة كمان لسه هضيفهم من فوق. انا عايزاه يوصل من 28 غرزة ل 54 غرزة. ضفنا غرزتين حافة في الاسورة، وهنضيف غرزتين حافة، يبقى الاجمالي 56 غرزة. يبقى انا عايزة الكم يوصل من 30 غرزة ل 56 غرزة. عايزين نعرف بقى الغرز اللي احنا هنزودها هتبقى كام غرزة. يبقى هنطرح 56 غرزة ناقص 30 غرزة اللي هما غرز البداية، هيطلع معايا عدد الغرز اللي انا هزودها على مدار الكم او على مدار شغل الكم. هزود 26 غرزة. تمام. ال26 غرزة دول بيتقسموا على 2. ليه بيتقسموا على 2؟ لان انا بزود في السطر الواحد او في المرة الواحدة مرتين، غرزة في بداية السطر وغرزة في نهايته، فانا بقسمهم على 2. بزود في نفس السطر غرزتين، غرزة في البداية وغرزة في النهاية. يبقى انا عايزة اعرف كام مرة هعمل تناقص، هعمل تزايد. 13 مرة. 26 على 2 13 مرة. يبقى انا عندي عدد مرات التزايد او الزيادة هتبقى 13 مرة. انا عايزة بقى اوزع ال 13 مرة دول على عدد سطور الكم، يعني اعرف كل كام سطر هزود مرة، كل كام سطر هزود مرة. تمام. على سطور الكم كلها. عايزة اعرف بقى سطور الكم اللي انا هشتغلها كام سطر. هجيب البلوفر كده. الكم هيكون عبارة عن جزء زي ده كده بنفس ترتيب الالوان. تمام. لو عدينا السلاسل ديت المكونة للشرايح البيضاء والسوداء اللي هي عبارة عن 7 ديت، هنلاقيهم كل شريحة منهم تقريبا 12، وفي 2 في الآخر.
يعني 50 وحدة، وفي وحدة اشتغلتها باللون الأبيض بعد البليسيه على طول، يبقى 51 وحدة. يبقى أنا عايزة أوزع ال13 مرة تزايد على ال51 وحدة، يبقى 51 على ال13 هعملهم على الآلة. طلعوا معايا 3.9، يعني الأربعة هيكونوا كتير على عدد السطور، والتلاتة هيخلوا عندي مسافة طويلة جدا بعد التزايد، أو بعد آخر مرة تزايد تكون بدون تزايد. أنا هعمل كل 3 وحدات مرة تزايد، دي مرة، ومرة تانية هعمل كل 4 وحدات. الوحدة اللي هي عبارة عن 3 من اللي هما السبعات ديت أو السلسلة دي، ومرة كل 4 من السلسلة دي. طبعا ال3 دولت بيتكونوا من 6 سطور، وال4 بيتكونوا من 8 سطور. بصوا هنحسبها كده، ال3 في 13 يبقوا 39 وحدة، وأنا عندي 51 وحدة. يعني أنا هشتغل كام وحدة بدون تزايد في الآخر؟ بعد ما أخلص كل التزايد وأوصل للعرض اللي أنا عايزاه، هشتغل 12 وحدة، يعني مثلا شريحة بيضة كاملة مثلا، أو شريحة سمرة كاملة. فأنا كده ال12 دولت هيبقوا كتير جدا ان انا مشتغلش فيهم ولا مرة تزايد. عشان كده مش هعمل تزايد كل 3 وحدات، لا هعمل مرة كل 3 وحدات ومرة كل 4 وحدات، لان المسافة دي كده كبيرة جدا ان انا ما اعملش فيها تزايد. يبقى هعمل مرة كل 3 وحدات ومرة كل 4 وحدات، عشان ما يفضلش عندي شريحة كاملة زي دي كده مكونة من 12 وحدة بدون تزايد. هيفضل عندي تقريبا نص شريحة منهم بس دي اللي من غير تزايد. يعني بعد آخر تزايد هيبقى عندي نص شريحة من الشرايح دي. تمام. أنا كل 3 وحدات هزود مرة، وكل 4 وحدات هزود مرة، كل 3 مرة وكل 4 مرة، بالتبادل، مرة كل 3 ومرة كل 4. هنبدأ مع بعض الكم. هشتغل 30 غرزة، بعمل 30 لفة بالشكل ده كده على السنارتين سوا، زي ما بدأنا مع بعض البلوفر بالظبط. هشتغل 30 غرزة، الغرزة الأولى بنقلها زي ما اتفقنا بنفس الشكل ده كده، وبشتغل غرزتين عدل وغرزة مقلوب السطر الأول. بكمل لحد نهاية السطر، والغرزة الأخيرة في السطر بشتغلها عدل على طول في كل السطور، وبعد كده هلف الشغل، بنقل أول غرزة وبشتغل فوق العدل عدل وفوق المقلوب مقلوب، وآخر غرزة في السطر بشتغلها عدل. دي غرزة البليسيه بشتغل منها 16 سطر زي ما اشتغلنا بالظبط في جسم البلوفر اللي هو الجزء ده. هشتغل 16 سطر عشان يكون بليسيه الكم قد البليسيه اللي اشتغلناه في البلوفر من تحت بالظبط بالشكل ده كده.
بعد السطور كده اللي هي السبعات اللي فوق بعض دي 16 سبعة او 16 سلسلة. هشتغل البليسيه في الكم وارجع لكم مرة تانية. كده انا خلصت البليسيه بتاع الكم. اول تزايد عندي بيكون بعد 3 وحدات بس. ال3 وحدات دول مكونين من 6 سطور. انا بزود في السطر العادل، فهشتغل 4 سطور، وهزود في السطر الخامس، وبعد كده هشتغل السطر السادس، لان السطر السادس هيكون مقلوب. السطر الاول بيكون عادل، يعني العادل في السطور الفردية. طبعا السطر الاول بشتغل غرزة عادل وغرزة مقلوب. هخلص لنهاية السطر غرزة عادل وغرزة مقلوب، واخر غرزة في السطر بشتغلها عادل. والسطر التاني انا بشتغل الغرزة العادل، وبعمل لفة وانقل المقلوب، واخر غرزة في السطر بشتغلها عادل. بشتغل كده. انا اشتغلت ده السطر الاول، هشتغل السطر التاني والتالت هيكون عادل، الرابع هيكون مقلوب، والسطر الخامس هرجع لكم فيه عشان نزود في اول السطر وفي نهايته. طبعا انا هشتغل السطر ده والسطر اللي جاي بس باللون الاسود، سوري باللون الابيض، وبعد كده هغير للون الاسود زي ما كنا بنغير مع بعض في الجنب بتاع الوش. يبقى انا هشتغل سطرين باللون الابيض، هقص الخيط، وبعد كده هغير للون الاسود، هشتغل كمان سطرين، والسطر اللي بعده هزود غرزة في بداية السطر وغرزة في نهاية السطر. هرجع لكم بقى لما نوصل لسطر التزويد عشان نشتغلوا مع بعض. كده انا اشتغلت 4 سطور، سطرين باللون الابيض وسطرين باللون الاسود. بقيلي يعني انا كده اشتغلت وحدتين. بقيلي دلوقتي ان انا اشتغل الوحدة الاخيرة. هزود في السطر العادل بتاعها اللي هو وش الشغل، هزود غرزة في اول السطر وغرزة في اخر السطر، وبعد كده هشتغل السطر المقلوب قبل ما ابدأ اشتغل الاربع وحدات. بعد كده الغرزة الاولى بنقلها بالشكل ده كده. هزود ازاي؟ طريقة التزويد، باخد الفتلة دي كده اللي بين الغرزتين، بلفها، ادخلها في السنارة بالشكل ده كده، وبشتغلها عادل في السطر ده. تمام، ايا كانت الغرزة اللي بعديها ايه بشتغلها عادل، وبكمل السطر زي اتجاهه العادي جدا، غرزة عادل وغرزة مقلوب. وقبل اخر غرزة بزود المرة التانية، بسحب الخيط بالشكل ده كده، الفه وادخله في السنارة، وبعد كده اشتغله غرزة عادل. والغرزة الأخيرة في السطر بشتغلها غرزة عادل. ده كده السطر الخامس. السطر الجاي ده السطر السادس، وهو آخر سطر في ال3 وحدات الأولانيين. بعد كده ببدأ بقى ال4 وحدات اللي بعديهم، اللي أنا بزود فيهم فين؟ في السطر السابع. يبقى أنا بزود في السطر الخامس وفي السطر السابع. نقلت الغرزة الأولى. بصوا احنا بقى الغرزة اللي احنا زودناها دي بنشوف الغرزة اللي بعديها ايه ونشتغلها عكسها. تمام. انا بنقل الغرزة هي اللي بعديها عادل، فانا هنقلها، هشتغلها مقلوب، يبقى انا بنقلها. تمام، وبشتغل اللي بعديها عادل. طبعا لما باجي انقل الغرزة المقلوب بيبقى الخيط للامام عشان يعمل معايا لفة لما اجي اشتغل الخيط الغرزة اللي بعديها عادل. هكمل السطر بنقل المقلوب واشتغل العادل.
كده فاضل 3 غرز. ديت مقلوب هنقلها مقلوب، دي بالنسبة لي مقلوب اهي قدامي، ولكن انا هشتغلها عادل عشان اللي قبليها مقلوب. تمام. واخر غرزة في السطر بشتغلها عادل. يبقى انا كده اشتغلت اول مرة تزايد بعد 3 وحدات اشتغلته في السطر اللي قبل الاخير من الوحدة الثالثة. دايما بزود في السطر العدل، يعني في السطر الخامس واحنا بنزود في ال3 وحدات، وفي السطر السابع واحنا بنزود في ال4 وحدات. بعد كده هشتغل بقى 6 سطور، وفي السطر السابع هزود في اوله وفي اخره، وبعد كده اشتغل السطر الثامن، وبعد كده ازود بعد 3 وحدات. بكمل السطر كله كده والاحظ او افضل منتبهة لتبديل الخيط بين الابيض والاسود عشان ما اسرحش واشتغل باللون الاسود مسافة اطول من اللازم، او بالابيض مسافة اطول من اللازم. هكمل الكم كله وهرجع لكم اوريكم شكله هيكون عامل ازاي. انا كده خلصت الكم. حسيت انه الغرزتين او الوحدتين الاسود اللي بشتغلهم بعد الابيض دول شكلهم مش هيكون لطيف قوي في الكم، عشان كده ما اشتغلتهمش. واصلا طول الكم طويل مش قصير. تمام. تقريبا اخر مرة تزايد كانت فين؟ في نص اللون الابيض. انا كده خلصت ال11 وحدة اللي هم باللون الابيض، وكمان اشتغلت السطر المقلوب، وما اشتغلتش اخر سطرين او اخر وحدتين باللون الاسود، حسيتهم مش هيبقوا شكلهم لطيف فوقفت عند اللون الابيض. ودلوقتي هقفل الكم. في حاجة عايزة اقول لكم عليها في نهاية السطر كده، لما بنكون ناقلين الغرزة المقلوب، لما بنيجي نشتغل السطر اللي بعده الغرزة مش بتكون باينة قوي. اللفة بتكون بصوا مدارية على الغرزة الأخيرة، مش بتبقى مفهومة قوي، بس لما بنشتغلها لأنه الخيط بيبقى مشدود كده بتبقى باينة عندي إن هي إيه، فتلتين جنب بعض، مش بتكون مفهومة. لما بنشتغل الغرزة العدل مع اللفة بتظهر عندي آخر غرزة عشان ما يحصلش فيها لخبطة. الجزء ده هقفل كده هوريكم آخر غرزة شكلها بيكون عامل إزاي عشان تشوفوها معايا وتعرفوا لو الموضوع ده لما جيتوا تشتغلوه مفهمتوش هيكون شكله عامل إزاي، وهيبقى إيه السبب في إنه بيظهر معانا بالشكل ده. انا قفلت كده السطر. بصوا اخر غرزتين عندي مش باينين او مش واضحين ازاي، لان اللفه بتكون شاده الغرزه الاخيره معايا، ولكن هي الغرزه اللي قبل الاخيره اهي عادل بشتغلها مع اللفه بتاعتها، ولما بننزلها كده من على السناره بتبان معايا اخر غرزه اهي، شايفينها؟ بنشتغلها اخر غرزه في السطر عادل، بيبقى ظاهر معايا ايه الفتلتين دولت، لان اللفه بتكون شاده الغرزه، بتبينها كانهم فتلتين جنب بعض بالشكل ده كده. ولكن اول ما بنشتغل الغرزه العادل مع اللفه بتاعتها الغرزه بتظهر معايا وشكلها بيوضح. واخر غرزة في السطر بشتغلها عدل، وهقفل اخر غرزة في السطر. تمام. بنحاول ما نشدش ايدينا في سطر التقفيل عشان ما يشدش معانا الكم، وبنسيب تقريبا كده نص متر من اللون الابيض عشان نقفل بيه الكم. وطبعا كل مرة كنت ببدل فيها الخيط كنت بسيب من الخيط اللي انا خلصت شغل بيه تقريبا 40 سنتي او 30 سنتي كده، عشان كل جزء او كل شريحة بتتقفل بلونها، فلما اوصل عند الشريحة السمراء وانا بقفل الكم يكون عندي خيط كده عشان اقفلها
اما اوصل عند الشريحة البيضاء يكون عندي خيط طويل اقفل بيه الجزء الابيض. ما ينفعش اقفل الجزء الاسود دوت باللون الابيض ولا الابيض بالاسود، عشان كده كل شريحة بتتقفل بلونها بسيب لها خيطها وببدل الخيط في كل مرة بوصل فيه عند اللون التاني. ده شكل الكم كده انا كويته، وهبدأ اقفله. انا بقفل على وش الشغل مش على ظهر الشغل. ده شكل الكم كده وهو متطبق. جبت الزراير دي شكلها لطيف قوي، عجبتني. اشتريت 3 على قد العراوي. طبعا اشتريتهم بعد ما بدأت العروة عشان تبقى وسع العروة بالظبط، ما تطلعش ولا تدخل. وهستخدم إبرة تشطيب زي دي كده عشان أقفل الشغل. هقفل الجزء بتاع الكتف دوت باللون الأسود دوت. الجزء ده اللي أنا اشتغلت فيه المرد اللي هيلف حوالين الرقبة، بيكون فيه وسع كده بين اللون الأبيض واللون الأسود. عندي الكم والبلوفر الاتنين على وش الشغل بالشكل ده. ده وش البلوفر وده وش الكم. تمام. شايفين في عندي سبعات او سلسلة كده على الطرف، دي اللي بقفل بيها. السلسلة اللي انا هقفل فيها ديت على فتحة الدراع، تقريبا عددهم 26 في البلوفر نفسه. اما في الكم عددهم عبارة عن 28 اللي هو نص 56، فاكتر شوية من البلوفر. تمام. المفروض ان انا اقسم الكم بالظبط، يعني اعد ال28 واحط علامة عشان يعني ما تخطاش نص الكم، ونص الكم بالظبط يقف عند منطقة خياطة الكتف. فانا بشتغل كده. المفروض اني باخد سلسلة قصاد سلسلة من جسم البلوفر، ولكن في عندي تقريبا 2 أو 3 زيادة في الكم، فبعديهم واحدة في اول الخياطة مثلا، وواحدة في نص خياطة الكم، وواحدة في اخره. تمام. طريقة الخياطة بقى بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي كده. انا بدخل واطلع من السلسلة اللي بعديها. شايفين في جسم البلوفر نفسه بدخل من السلسلة واطلع من السلسلة اللي بعديها. تمام. وبعمل نفس الحركة فين في الكم. بدخل في السلسلة واطلع من السلسلة اللي بعديها.
هي دي الطريقة اللي انا متبعاها في خياطة الكم. يفضل زي ما قلت لكم في الكم نفسه نحدد الغرزة 28 اللي هي منتصف الكم بالظبط، او اخر غرزة في خياطة الجنب دوت من الكم، عشان ما خيطش جزء اقل او جزء اكبر في الوش عن الظهر. الطريقة ديت هتبقى لطيفة قوي في الخياطة. ممكن ندخل في نفس المكان اللي احنا طلعنا اللي الخيط طلع منه. تمام، شايفين يعني ده المكان الخيط طالع منه اهو، ادخل فيه مرة تانية واطلع من الفتحة اللي بعديها. دي طريقة ضيقة للخياطة، وممكن نسيبها وندخل من الفتحة اللي بعديها ونطلع من اللي بعديها، بتكون الخياطة اوسع شوية. بخيط الكم كله بقى بنفس الطريقة. وبعد كده بلف وبخيط الجنب التاني مع الجنب التاني من الكم. وطبعا الكتاف بخيطها باللون الاسود كده مع بعض بنفس الطريقة برضو. الجزء اللي فيه المرد دوت لازم اعدي طرف الخيط دوت هنا الاول عشان يلم معايا الوسع دوت في الخيط هنا، وبعد كده بخيط الكتفين مع بعض. تمام، واخيط الكتف التاني برضو، وهرجع لكم بقى نقفل مع بعض الرقبة لان خياطة الرقبة مختلفة شوية، وطبعا لازم تبقى حلوة جدا عشان شكلها ما يبانش ان هي ايه متخيطة، وتبان كأنها جزء واحد او مشغولة في نفس الوقت مع البلوفر. هخيط الكم وارجع لكم نركب الزراير ونشتغل الرقبة. انا خلصت خياطة الكم. تمام، بعد ما لفيت الكم كله من عند البوت، اشتغلت بقى، قفلت الجزء الابيض وبدلت الخيط وقفلت الجزء الاسود. ودلوقتي بقى هقفل معاكم الجزء دوت بتاع الرقبة. تمام، انا سايبه جزء طويل كده من الخيط عشان نقفل بيه الرقبة، وجبت ابرة تشطيب. تمام، بعد كده الرقبة عشان اقفل الجزئين دول مع بعض بقفلهم بنفس الطريقة برضو. بس باخد طرف واحد، يعني مش باخد طرفين السلسلة عشان ما يعملوش كلكعة، لا باخد طرف اللي فوق كده، وفي الجنب ده كمان بس بدخل في الطرفين اللي فوق برضو بس. الطريقة دي بتخلي ما يحصلش كلكعة قوي في الخياطة، لان الجزء ده حساس قوي، مش محتاج يبان فيه كلكعة في الخياطة وكده. وهنا يفضل ان انا اخيط بالطريقة الضيقة للخياطة، اللي هو ادخل في نفس المكان اللي الخيط طالع منه. دلوقتي بقى هنبدأ نخيط الجزء ده كده مع حردة الرقبة. بصوا انا بشتغل، شايفين هي السلسلة ديت عبارة عن جزئين، انا بشتغل على الجزء اللي ناحية الظهر او الجزء اللي تحت. انا كده ده وش البلوفر اللي في وشي، ده وش البلوفر، بسيب الحلقة اللي فوق وبشتغل على الحلقة اللي تحت. تمام،
اما في الجزء بتاع البلوفر بشتغل على حلقتين مع بعض عادي، شايفين كده بالظبط. لكن ده بشتغل على الحلقة اللي تحت بس، وبسيب الحلقة اللي فوق تداري على الخياطة. شايفين الجزء اللي فوق ده بيداري على الخياطة وانا بقفل. هدخل كده بصوا في الغرزة كلها، هلم الاول كده الطرفين على بعض. بعد كده هدخل في الغرزة واطلع من اللي بعديها. بالنسبة للكولا نفسها بستخدم الحلقتين اللي تحت، اما في البلوفر بستخدم الغرزة كلها. بالشكل ده كده. هشد بقى اوريكم شكل عامل ازاي. شايفين الخياطة عاملة ازاي؟ عندي الغرزة دي مهوية بس محتاجة تتشد من جزء قريب. لو الخيط بيشد معانا قوي ما نشدش احنا قوي على الخيط عشان ممكن يتقطع. اهو هكمل خياطة. شكل الخياطة حلو جدا على فكرة، وباينة ان هي كأنه الياقة مشغولة مع الظهر مش متخيطة فيه. انا بحب الطريقة دي قوي في الخياطة. بشتغل على وش الشغل لان هي اصلا بالطبيعي بتودي معايا الجزء بتاع الخياطة للظهر. كمان عايزة اوريكم شكل الخياطة دي من الظهر، من ظهر البلوفر نفسه هيكون عامل ازاي. لان طبعا مش عايزين كمان في ظهر البلوفر يكون فيه كلكعة خياطة. وفكرة ان احنا استخدمنا في الياقة حلقة واحدة بس من حلقتين السلسلة، ده بيخفف كمان من كلكعة الخياطة، غير انه بيداري على الخياطة بين الجزئين.
شايفين اهو ظهر الكولا عامل ازاي، مفيهوش كلكعه ولا اي حاجه. كده انا خلصت البلوفر كله، باقي لي بس ان انا اشطب الفتل بقى ما بربطش اي فتله. كل اللي انا بعمله ان انا بلضم الفتله ديت في ابره تشطيب. طبعا هركب الزراير كمان، لازم احط كده واحط صبعي اعلم مكان الزرار واركبه، وارجع احط تاني المرد على التاني كده عشان اعرف مكان الزرار اللي بعده. اعمل كده في الثلاث زراير عشان الزراير تطلع في مكانها مظبوط. اهم حاجه وانا بشطب الفتل ان كل فتله تتشطب في اللون الخاص بيها، يعني الاسود في الاسود والابيض في الابيض. هخلص البلوفر وارجع لكم اوريكم شكله النهائي.